بغيت نشري داري وحاير فين نمشي. سير للضحى سير وسير سير سير، راها جابت الخير وسير سير سير، دير النية سير وسير سير سير، ان شاء الله تكسبوها سير وسير سير سير، سير شري دارك سير وسير سير سير، ويلا كنتي كاري سير وسير سير سير، غدا تصبح شاري سير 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 وسير سير سير، راه الاختيار كتير وسير سير سير، شري دار ولا دوبلكس سير وسير سير سير، تسبق على قدك سير وسير سير سير، سكن تا ولادك سير وسير سير سير، الجودة والمعقول كبير وسير سير سير، سير للضحى سير وسير سير سير، راها مغربية سير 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 وسير سير سير. مع الضحى ما تفكر ما تحير، راه الاختيار كتير، ودير النية سير شري دارك سير. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم جبنا لكم شقه اقتصادية ب 22 مليون ونص، فيهم جوج ديال البيوت وصالون وطواليت وكوزينه. هاد ال projet هذا ديال الضحى كاينين اللي واجدين، كاين اللي السوارتي ديالهم واجدين تسليم فوري، وكاينين اللي في طور الانجاز، يعني كل واحد راه ياخذ اللي بغى. انا ان شاء الله في هذا الفيديو غنعطيكم معلومات على كل شيء. بالنسبة للضحى تبارك الله عندها في المغرب كامل. انا كل مرة غادي نحط لكم فيديو، كاين اكادير، طنجه، مراكش، الرباط، العيون، المدن كاملين في المغرب كامل كاين عندهم بروجيات وعندهم les duplex بني بالله. المهم اي مدينة في المغرب عندهم فيهم ال projet ديالهم. كاين اللي فيهم جوج بيوتو صالون وكاين اللي عندهم ثلاثة البيوتو صالون. انا كل مرة غادي نحط ولا كل نهار غنحط لكم فيديو في مدينة ياك، ونعطيكم النمرة ديالهم والمعلومات كاملة، وانتم غادي تمشيو باش تختاروا الديور ديالكم. مثلا اكادير ما عندهمش غير في مدينة واحدة، ولا في، سمحوا لي، ما عندهمش غير في حي واحد، كاين بزاف ديال الاحياء عندهم فيهم بروجيات. يعني نتوما غتختاروا الحي اللي نتوما بغيتو والحي اللي كتفضلوا. هذه غير مثال. المهم انا غادي نولي نشرح لكم ان شاء الله كلشي. الفيديو ديال دابا درتو لكم على مدينة الدار البيضاء، بالضبط في شارع مولاي تهامي. هذا في الدار البيضاء شارع مولاي تهامي، فيهم جوج ديال البيوت وصالون، 22 مليون ونص. كاينين اللي واجدين وكاين اللي مازال يلاه كيوجدوا فيهم. بالنسبة للتسبيق على حسب l'étage، كل étage والتسبيق ديالو، فهمتوني؟ كاين 4، كاين 6، كاين، المهم على حسب l'étage. نتوما ان شاء الله منين غادي تمشيو غتشوفوا l'étage اللي بغيتو وغادي تفاهموا معاهم، والله ييسر الجميع. انا نخلي لكم الرقم التليفون ديالهم ديال الضحى، تواصلوا معاهم وقول لهم المدينة اللي نتوما بغيتو. بحال دابا ال projet ديال اليوم ولا المدينة ديال اليوم اللي هضرت لكم عليها هي الدار البيضاء شارع مولاي تهامي. راه هما غادي يصيفطوا لكم localisation باش تمشيو عندهم نيشان. وان شاء الله الفيديوهات الاخرين كل مرة غندوي لكم على مدينة ونقول لكم الاحياء كاملين اللي كاين عندهم فيهم ال projet، باش نتوما منين تدويو معاهم غتقول لهم ها الحي اللي بغينا باش يصيفطوا لكم localisation. صافي حتى لهنا مفاهمين. لاول مرة غادي يشوف القناة ديالنا مرحبا بكم، معكم نهيله من قناة كريم نهيله. كنجيب لكم شقق في المغرب كامل ابتداء من 9 المليون، اراضي، محلات، فيلات، اي حاجة كتبغيو راه غتلقاوها عندنا في la chaîne. مرحبا بكم، ديروا غير l'abonné والجرس باش يوصلكم كل جديد. والناس اللي باقي ما داروهاش اش كتسناو؟ انا قولوا لي اش كتسناو؟ ما ديروش abonner وتشجعوا المحتويات اللي زوينة، من غير المحتوى ديالي، محتويات اللي زوينة ومفيدة، باش يعني اليوتيوب تكون فيه غير القنوات اللي نقية، والله ييسر الجميع. هادشي اللي غادي نقول لكم، بارطاجيو la chaîne مع الناس اللي كتعرفوا والناس اللي غيبغيو اشهارات، يبيعوا الديور ديالهم، محلات، اراضي، فيلات، اي حاجة بغيتو تبيعوها ولا اي حاجة كتخص الاشهارات. غنخلي لكم الرقم ديالنا ديال القناة في الاخر الفيديو، عندنا فيها غير الواتساب. صيفطوا لي في الواتساب، قولوا لي المدينة اللي نتوما فيها، بغيتو نجيو عندكم حنا مرحبا، بغيتو نتوما تصيفطوا لينا الفيديو ما كاين حتى شي مشكل، انا غادي نقادو في المونتاج ونحطو لكم، والله يسر الجميع. واحد الحاجة الله يسهل عليكم، حيت عندي الضغط بزاف في الواتساب، غير الناس اللي باغين اشهارات هما اللي جاو عندي الواتساب. انا ما كرهتكمش كاملين، ولكن راه الغالب الله انا بوحدي اللي كنجاوب وكيغلب عليا الحال، فهمتوا؟ واي projet كنحط لكم راه كنحط لكم الرقم ديالهم، تواصلوا مع les commerciaux. بغيتو شي معلومات اكثر من هادو اللي عطيتكم راه هما غادي يعطيوهم لكم، وحتى localisation غيصيفطوها لكم في الواتساب باش تمشيو عندهم نيشان. صافي، يلا انا غادي نقول لكم هنا بسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. كملوا الفيديو، بقى ليه تقريبا واحد 2 دقائق وغادي يسالي، ما بقى ليه والو، باش تشوفوا تاخذوا الرقم التليفون ديالهم وكل شيء، والله يسر الجميع. يلا بسلامه عليكم، كنتسنى الدعم ديالكم، abonnez، j'aime، partagez la chaîne مع الناس اللي كتعرفوا، ومع السلامة. تصبحوا على خير. انا راه عندي دابا 2 ديال الليل كنمونطي لكم الفيديو. هنا درت لكم screen من الصفحة الرسمية ديال الضحى باش تشوفوها نتوما كلشي، ما قلت شي حاجة من عندي، والله يعاونكم. يلا بسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. رقم التليفون ديال الضحى ها هو 05 22 34 34 35. في الاول غيجاوبكم غير الروبو، تسناو خليو الخط ما تقطعوش، هذا غادي يجاوبكم ال commercial، حيت تبارك الله راه عندهم les commerciaux كتار و les appels كتار. المهم غادي يجاوبوكم في البلاصة، والله يسر الجميع. كملوا الفيديو حتى الاخر وبسلام عليكم. المهم اي مدينة بغيتوها باش نعرف المدن اللي مطلوبه بزاف، اي مدينة بغيتوها كتبوا لي في les commentaires، ومرحبا على الراس والعين.